البنات، اليوم انا معروضه، طيبت نضت بكري وقاديت وطيبت. شوفوا، ملي كتكون معروضة ولا مدهيه كندير ديما مريقه هكايا دواز كنخليه ليهم. هذا درت فخيضات، ما عرفتش باين لكم مزيان، درت فخيضات بالخضره والزيتون. اليوم البنات كانت الحنه، واخا مشيت باقي دايرة مصايباش يديا. المهم درنا الفال، حضرنا الحنه. غدا ان شاء الله هو اللي غادي تكون في المناسبة فيه. هانتوما كي كتشوفوا، غادي تشوفوا معايا. غنمشي للصالون باش غنقاد حالتي، غادي نقاد يديا ونصايب شعري وغتمشيو تشوفوا معايا حتى بالتكشيطه. هذا هو الصالون اللي جيت ليه، وهنايا حداه كاين حداه هاد السيد كيدير هاد الشيء، كيكري التكاشط، القفاطن. انا كريت واحد القفطان، غادي تشوفوه حتى هو من بعد في الفيديو الجاي. هذه هي القاعة البنات فين مديوره فيها المناسبه. راكم شفتوا تبارك الله الجوق زوين ما شاء الله. هذه هي البلاصة فين غادي نجلسوا. انايا كيف جلست بانت لي بلاصتي المفضلة اللي هي القهوة. هانتوما غتشوفوا معايا هنايا القهوة. سولتهم قالوا لي راه العشية كاملة كاينه القهوة، ودايرين معاها des bonbons chocolat. هذه الحلوة ديال اللي يحطوا لينا البلاطو مع اتاي اللوز. الخير كله عندكم البنات، كتعرفوا هذا عاد جات الماكلة. الماكلة هانتوما غتشوفوا دايرين البسطيله، ها هي ديال الحوت. انا ما عنديش معاها بزاف ديال الحوت، كتعجبني ديال الدجاج، ولكن كانت معتبره. الله يعطيها الصحة اللي صايبتها ولا ال traiteur، الله يعطيه الصحة، داكشي كان زوين. عاد داروا الطبق الثاني اللي هو اللحم، ها هو كتشوفوه ما شاء الله تبارك الرحمن، كيذوب في الفم، زبدة معتبره البنات. داكشي داز نهير زوين، نشطنا مع الجوق، كلشي على الجوق. وغنخليكم حتى نتوما تلشطوا مع روسكم. Oh,